علاش اخترت التليفون ايفون 16 Pro Max؟ شباب، التو مقتنع ان السامسونج 24 Ultra خير من الايفون 16، برغم ان 25 Ultra باش يطلع قريبا، لكن 24 بالنسبة لي انا خير من 16 Pro Max. لكن شباب، مشكلتي مع السامسونج سعرهم يطيح في لحظه. ما تصوروا تشتروا تليفون، بعد عام تحب تبيع. مثلا هذا كان هزه لتونس، مثلا بعد عام نجم نبيع بسومه هني في الوقت حالي، معناها بعد عام وينباع بسرعه. لكن السامسونج ما ينباعش الصراحه، بالرغم ان كما قلت لكم راه احسن. وحاجه اخرى، اني عندي يعني MacBook التالي ما نجمش نوريه، وزيد عندي iPad، وال Apple ecosystem عالمي على الاخر، خاصة اني نهبط كل يوم فيديو. معناها لازم نتصور شباب من ال PC، لازم نبعث الفيديو للتليفون وبعد النزله. قبل كنت نستعمل برشا WeTransfer، بعدها وقت شريت ال iPad نستعمل AirDrop، واخيرا رجعنا للايفون، نجمو AirDrop تك تك ننزل فيديو، خاصة ننزل كل يوم. شباب، ما زلت باش نعمل فيديو على المميزات والسلبيات، حبيت ان نعمل اليوم.